أنا مشيت هذا الطريق كان عمري تقريبا في حدود 15 سنة. طبعا أنا حبيت المسارات وأحب أمشي لأن أريد أشوف إبداعات اللي موجودة، كيف بنوا الدرج. بعض المسارات طويلة، تحتاج يعني أن نقسمها لعدة أيام. تعد رياضة المشي الجبلي من الرياضات الممتعة والمشوقة، والتي يزيد فيها الحركة والتحدي والتأمل وحب الاستكشاف. وقد بدأت تأخذ اهتماما كبيرا بين مختلف الفئات العمرية بالسلطنة من الجنسين، الأمر الذي ساهم في زيادة عدد الجماعات والفرق الرياضية والشركات التجارية، وذلك باستغلال جمال الطبيعة الجبلية بالسلطنة في وضع الخطط والأنشطة والفعاليات الأسبوعية والشهرية، وممارستها في مختلف الظروف المناخية والجغرافية والبيئية. قسمت مناطق المسارات الجبلية بالسلطنة بحسب تصنيف وزارة التراث والسياحة لرموز وأرقام لسهولة معرفتها على حسب انتشار السلاسل الجبلية. فجبال الحجر الشرقي تم إعطائها الرمز E شرقة، كما تم تقسيم الحجر الغربي لقسمين، في القسم الأول والممتد من غرب ولاية سمائل وحتى جبال ولاية الحمراء تم إعطائها الرمز W غربة، والقسم الثاني الممتد من غرب ولاية عبري ومحافظات الباطنة والبريمي بالرمز B. وفي أقصى الشمال من السلطنة جبال محافظة مسندم وتم ترميزها بالرمز M. أما في جبال محافظة مسقط فقد تم إعطاؤها الرمز C. وفي أقصى الجنوب من محافظة ظفار فقد تم ترميز مساراتها بالرمز D. إن الدلالات الرسمية والألوان المستخدمة والمعتمدة من قبل وزارة التراث والسياحة هي اللون الأحمر في الأعلى، واللون الأبيض في المنتصف، واللون الأصفر في الأسفل. هذه الألوان تتناسب مع الطبيعة الجبلية بالسلطنة بسبب تعدد ألوان الصخور بالسلطنة من اللون الفاتح وحتى الغامق، كما يمكن مشاهدتها من مسافات بعيدة سواء بالنهار أو بالليل. ففي جبال الحجر الغربي على سبيل المثال تنتشر المسارات المعتمدة، وهي عبارة عن شبكة مسارات قديمة، ويصل مستوى الصعوبة فيها ما بين متوسط لصعب للغاية نظرا لطول المسافات ودرجة حدة الصعود. إن المسارات الجبلية كانت تستخدم للتنقل بين القرى الجبلية كطرق تزويد رئيسية لطلوع الجبال، وكذلك هناك مسارات للمزارع والعيون المائية المنتشرة بالأودية والرعي، وقد تم تحديثها وصيانتها لتصبح مسارات سياحية وتراثية لمحبي المشي الجبلي، والتي تمر على الشواهد الحضارية للحياة الجبلية بالسلطنة. تم إجراء استطلاع للرأي شارك فيه 758 من محبي هواية المشي الجبلي بالسلطنة،
وعند الحديث عن الفئات العمرية نجد أن منهم فوق سن 40 هم الأكثر ممارسي للمشي الجبلي، وقد شكلت النساء منها نسبة 9% من أصل 758 مشارك. بديت أمشي وعمري تقريبا 15 عام، فكنت أمشي في القرية وما حواليها، يعني مثل في الجبل الأخضر اللي قريبات من القرية. ولكن عاد دعت لحاجة إن والدي أصيب بوعكة صحية في ذاك الوقت، ودبرني مع عمومتي مثل ناصر بن سيف، عمي ناصر بن سيف وعمي سعيد بن سيف، وواصلنا إلى الرستاق. لكن طبعا مرينا بطريق الطلحات، قلعة الطلحات الحين المسبت، مرينا الطلحات، ثم مرينا إلى رفصة الغيل، وبعد ذلك إلى ستان، كان هناك لثبة الخبة بقالها. فبتنا هناك، وقفنا عشان نستريح شوية من عناء المشي، والدواب أيضا عشان نعطيها طعام وكذا. ثم بعد ذلك واصلنا مرة ثانية إلى العوابي، ومرينا من العوابي إلى الرستاق. والرستاق قريب من القلعة، كان شرق الطاغي قال لها، ما زال موجودة إلى الآن، السوق هناك يعني موجودة. كنا نروح الرستاق من أجل أن نأتي بالتمر وبالأرز وباحتياجات البيت اللي يحتاجها، لأنه ما موجود في الجبل سوق مثلا اللي نتمير منه، لأنه صعب الجبل. فاستغرقنا يعني السفر أو المشي 2.5 ذهاب، فكنا نواصل أوقات ليل ونهار، وأوقات يعني يوم يكون مثل ذاك يعني ظلمة كثيرة ما نمشي في الليل، نمشي في النهار، لكن نواصل أوقات. فكنا نستخدم أيضا الإضاءة، كان ما يسمى يقال البقلي باللهجة المحلية، فكنا نستخدم هكذا. فأوقات نركب على الحمير وأوقات ما نركب، لأن يكون محملة، ونفس الشيء إن بعضها تدخلنا تحت السجار، يعني ما نركب عليها. أما كرياضة قبل 5 سنين فمشينا مثل من قرية العين اللي كنا ساكنين فيها، ومرينا بقرى وادي مستل، ومرينا بغبرة بني رواحة، ثم واصلنا السير، وكنا ما نوقف إلا من أجل الأكل بس أو الشرب أو الصلاة. واصلنا ومدة 13 ساعة متواصلة ما توقفنا. أما هذه مثل العلامات لأنها جديدة، فإحنا قليل نمشي عليها، ما نمشي عليها لأن حافظين الطريق من الأول. فيمكن إن مستلفها إذا كان مثل مكان باعد في جبل مثلا واجهتنا عشان ما نحيل عنا أجانب، ولا قليل يعني نستخدمها، يمكن 2 3 ما نستخدمها، 4 كيلو ما نستخدمها لأن نحيل الطريق. أما نصيحتي للشباب سواء أبنائي أو أبناء غيري، فأعتبرهم أبنائي بما أنهم أبناء المنطقة أو غير أبناء المنطقة. فأول شيء أنهم المشي في أثناء المشي ما يمشي بس وهكذا، يسأل عن المكان، هذا اسمه إيش هذا المكان، وليش مثل هنا شافوا مثل حاجة خارجة عن المألوف، ليش هذه من سواها مثل وكذا، ويتعرفوا عن المناطق، ويتعرفوا مثل عن أماكن وجود الماء، أماكن مثل القرى من هين الطريق، لأن لابد أن الإنسان ما يتغانى عن هذه الطرق، لأن هذه الطرق كما سلكوها آبانا وأجدادنا. صح أن الآن الحكومة الرشيدة جزاها الله خير ومد الله في عمرهم وزادهم من واسع فضله، إنما الآن جابوا لنا الوسائل موجودة متوفرة، لكن لابد نوب الإنسان، لأن قلة المشي هذه ما يقلد عاد لأن يقلد لأمراض وغيره. فالمشي صحة بالذات. ثانيا أن تعرفك على المناطق بدون ما توصلها، بدون ما تعرفها ما ممكن تعرف إلا إذا إن وصلت المكان وبحثت عنه وسألت الآباء مثلا في ذيك القرية ولا شيء، إن مثل هذه القرية إيش اسمها، هو مثلا من المعالم فيها وكذا وكذا. فهكذا يكون فائدة المشي. أظهرت نتيجة الاستطلاع عن أسباب ممارسة المشي الجبلي أن الرياضة والتعرف على الطبيعة هي أكثر الأسباب، فيما جاء شغل لوقت الفراغ الأقل سببا. أمارس الرياضة أول شيء إن لما يشجعوني زملائي، لأن أنا كنت مدرس، فبين فترة وفترة في الأسبوع مثل مرة أو مرتين الزملاء المدرسين يقولون نحب إن نمشي إذا تمشي معنا، فكنت أمشي معهم كثير يعني. فكان القصد من هذا المشي بس كما تقول رياضة، وكما تقول إن نفرق عن هم كذا يعني الجلوس في البيت وكذا. فكنا احنا وياهم دائما نمشي يعني. أنا مشيت هذه الطريق
كان عمري تقريبا في حدود 15 سنة، كان 59 69، ومشيت الآن في هذا العمر وأنا تقريبا 65 عام من العمر، وما زلنا يعني نمشي بين فترة وفترة. أنا بديت هايكنج من يوم صغيرة مع الوالد والوالدة والأهل، يعني متعودين، فكنا حتى نروح المدرسة بالمشي ونرجع. طبعا أنا حبيت المسارات وأحب أمشي لأن أريد أشوف إبداعات اللي موجودة، كيف بنوا الدرج وكيف سويوا، وكيف المدرجات والمزارع. وطبعا في أشياء تقدر تروح لهم بالسيارة، بس في بعض الأشياء ما تقدر تروح إلا بالمشي، حتى نقدر نشوف الأشياء اللي هم سويوا أجدادنا وكيف تعبوا وما شاء الله عليهم كيف كانوا أقوياء. وحبيت أجيب هذه الفكرة حال أولادي وزوجي ونبدأ نمشي مع بعض إحنا نفس الشيء. من أجمل المسارات اللي مشيتها وادي السعدة. طبعا كان في أمطار ووديان نازلة، فكنا نمشي ونتسبح ونعمل جامبينج مع الشلالات، وكان هذا من أروع المسارات اللي رحتها في جبل أخضر. والله المسارات الجبلية هي جميلة جدا، بإمكانك تشوف مناظر طبيعية، حيوانات برية، وتشوف كيف كان الأجداد يقطعون من السهل للجبال. وفي المشاركة والرفقة فقد أظهرت نتيجة الاستطلاع أن ممارسي المشي الجبلي يفضلون أن يكونوا ضمن مجموعة صغيرة جدا، إما كشخصين أو كمجموعة خاصة. توجد بجبال الحجر الغربي الكثير من القرى الجبلية، بعضها مهجور وبعضها باقية، يعود إليها سكانها في مواسم الرعي والزراعة، وهي من المعالم الأثرية التي أصبحت شاهدا على القرى القديمة والبيوت الطينية والصخرية، وتضعنا في دهشة وفخر كيف استطاع الإنسان العماني أن يبني سكنه بهندسة متقنة.
والله بدأت رحلات المشي الجبلي تقريبا يعني في أيام الدراسة، ولكن يعني رحلات بشكل دوري منتظمة تقريبا من 10 سنوات. وكانت المسارات حقيقة يعني في ولاية الحمراء، في الجبل الشرقي وجبل شمس، بحكم أنه يعني قريبة من الولاية. بعد ذلك توسعت الدائرة ونوعنا في المسارات، بالجبل الأخضر، الجبل السراء، نفس الشيء المحافظة الشرقية، محافظة شمال الباطنة، جنوب الباطنة. صرنا نمشي يعني مسارات فيها نوع من المغامرة، مسارات طويلة أكثر من 30 من 40 كيلو. من ضمن أكثر المسارات اللي حقيقة أحرص أن أمشيها بشكل دوري مسار القمة، وأمشيها حقيقة أنا من عدة مسارات، ما من مسار واحد. يعني المسار المشهور اللي هو مسار W4 يبدأ من استراحة سما إلى البوصلة إلى القمة، تقريبا مسافته يمكن 12 كيلو. وفي كذلك مسار آخر الحين اللي هو حطوا عليه الشباب جزاهم الله خير العلامات الإرشادية، اللي هو طريق الفرس، يبدأ من حيل الشص إلى البوصلة، تقريبا كذلك المسافة يمكن 12 كيلو. وفي مسار آخر اللي هو في تكملة مسار السباق العالمي اللي يتم به. وبحسب أرقام الاستطلاع، فقد أشارت الإحصائيات أن مسارات الجبل الأخضر وجبال ولاية الحمراء هي الأكثر ارتياداً، نظراً لما تشهده هذه الجبال من جمال الطبيعة والحياة الفطرية والقرى القديمة والمزارع والعيون المائية. ففي محافظة ظفار يوجد أشهر مسار للمشي الجبلي هناك، وهو مسار حفرة كهف طيق، والذي يبلغ طوله 3 كيلومترات، ويعتبر أكبر حفرة طبيعية بالسلطنة، والتي تتجمع فيها مياه الأودية أثناء نزول الأمطار الغزيرة. حقيقة أنا أغلب المسارات اللي أمشيها يعني أستكشفها، أحب أستكشف المكان. ما أحب أمشي في المسارات اللي هي مستهلكة والكل يمشي فيها ومعروفة وفيها يعني منتشر عنها كثير صور. أنا أحيانا أطلع يعني لتوثيق مشاهد طبيعية معينة، توثيق الحياة البرية، الشروق والغروب، السحب، الأمطار، الثلوج. يعني تستهدفني كثير من الأمور يعني علشان أطلع يعني الجبل وأوثقها. أمارس هواية المشي الجبلي بشكل شبه يومي تقريبا، بمعدل 30 إلى 40 كيلو في المسار الواحد. طبعا هذا 30 إلى 40 كيلو هذا في الشتاء. مسارات الصيف شوية أقل يعني مسافة، تقريبا بين 10 إلى 15، بين 10 إلى 20 كيلو بحكم الأجواء وحكم الحرارة. المسارات طبعا تختلف. لو نتكلم عن المسارات مثلا القديمة اللي يسلكها الآباء والأجداد واللي سفر عليها يعني بالقوافل وبالحمير، طبعا في هناك حتى الطريق الواحد، المسار الواحد تحصل فيه مسارين أو في نفس المسار مسارين أو 3 يعني. تحصل اللي معي تمر الدابة والحمار هذا اللي شال الأغراض تمر في طريق الملوي أو المدوار،
بينما يعني صاحبها أو راعيها هذا الشخص ما يمشي وراها، يمشي في المقصاد يختصر يعني. طبعا طريق المقصاد هي أصعب، ما يمشيها الحمار أو الدبة ما تمشيها، لكنها أقرب. أما طريق الحمار هي تكون أسهل حل الحمار لكنها أبعد، يعني تداور. بعض المسارات طويلة، تحتاج يعني أن نقسمها لعدة أيام أو لمرحلتين أو 3 مراحل، فيكون فيها مبيت. يعني نمشي مثلا 15 أو 20 كيلو في اليوم الأول، بعدين نخيم، اليوم اللي بعدها نكمل. أحيانا تكون يوم، أحيانا تكون يعني ليلتين مبيت. أحيانا أقوم يعني الرحلات هذه بنفسي بدون مشاركة، يعني أحيانا مع أصدقائي وأحيانا مع أعضاء الفريق. طبعا أنا ضمن أنا مشارك في فريق أو عضو في فريق الداخلي لمغامرات الطيران الشراعي، وطبعا هذا فريق يعني معروف، فريق مغامرات ومتعدد الأنشطة والهوايات. إن الطبيعة الجبلية بالسلطنة من شمالها وحتى جنوبها تحظى باهتمام الكثيرين من محبي المشي الجبلي، نظرا لكثرة المسارات الجبلية المؤهلة والمعتمدة من قبل وزارة التراث والسياحة. وقد ساهم ذلك في زيادة الأعداد لممارسي هذه الهواية. ومن أهم الأسباب التي دعتهم لذلك هي المحافظة على اللياقة البدنية والتعرف على الطبيعة الجبلية، وربط الحاضر بالماضي والتعرف على إرث الأجداد. إن عنصر الأمان واتباع تعليمات السلامة والبقاء مع المجموعة مهم جدا للتقيد بها في المشي الجبلي، مع ضرورة المحافظة على جمال البيئة الجبلية والقرى الأثرية.